السلام عليكم ورحمة الله، سعيدة بلقائكم مجددا. مرحبا بكم في فيديو جديد، نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. اليوم جايبه لكم واحد الرفيسه دايزها الكلام. صراحة انا من عشاق هاد الاكلة هذه. اش غنقول لكم، يا سلام كي جات. واحد الناس جاو صراحة عزازين بحال وجهكم يا المشاهدين، والله الا جاو الناس عزازين وطلبوها صراحة قبل ما يوصلوا للدار، طلبوا هاد الاكلة هذه ووجدتها لهم. ونتمنى ان شاء الله يا ربي يا ربي يا ربي هاد la vidéo يعجبكم. هنا في التحضيرات كما كتشوفوا الورقة ديالنا، هنا درت واحد الدقيق، انا ما حسبتش الصراحة، انا على حساب الناس اللي غادي يجيو. درت القياس. هنا كنديروا غير الملحة وكنعجنوا بالماء فقط. كاين اللي كيزيد شوية ديال هذا ديك الخمارات الحلوة، انا صراحة مرة كنديرها مرة ما كنديرهاش. وهنا عندي الماء بارد باش كنعجن. السر ديال الرفيسه ما تعجنوش بالماء سخون، على حساب المسمن باش يعطيكم الطوع في العجينة ديالو وفي الطوراق ديالو. هنا بعد ما عجنتها وطلقتها مزيان غير باليدين ديالي ماشي بالعجانه، جمعتها في هذا الكيس بلاستيكي يعني غذائي، وخليتها ترتاح على ما نغسل الدجاج ديالي ونصب وهذا عاد باش نرجع نورقها. المهم تبعوا معايا la vidéo من الاول حتى الاخر، وراه غادي تشوفوا صراحة وغادي يعجبكم ان شاء الله. هنا كما كتشوفوا معايا من بعد ما ترخفات شوية غسلت الدجاج ديالي درتو يتحمض. هنا جيت قطعت هاد الكويرات، كاين اللي كيقطعهم كبار كاين اللي كيقطعهم صغار. انا عندي سميتو المقله ديالي كبيرة، يعني واخا نقطعها واخا عفوا نقطع الكويرات كبارين شوية، عندي فين نطلق. هنا كنخليهم على جانب كيرتاحوا. كنمشي للدجاج كيف ما شفتوا déjà غسلته، كتغسلوه مزيان بالملحه حتى تيتغسل مزيان وكتنقيو منه داكشي كاملو. من بعد كترقدو تاني في الحامض والملحه كيف ما كتشوفوا، ضروري الدجاج كيبغي الحامض. وديروا سكين جبير في الماء، هو اللي كيخلي ديك الجلدة بيضة. هنا ندوزو للشرموله ديال الدجاج. هنا غير الشرموله كيف ما كتشوفوا معايا، ما كثرتش الثومه ما كثرتش البصله. انا اصلا البصله ما كنديرهاش، غير قلت علاش لا ما نديرهاش. اما صراحة البصله ما كنديرهاش في الشرموله ديال الدجاج. انا عندي الثومه على حساب باش ما يجيش ثاني الريحة بزاف، لا بحكم ما كنديرش البصله قلت نكتفي غير بهاد الصغيرة بحال ما هكا. لاول مرة غندير البصله صراحة في الشرموله ديال الدجاج. انا كنصاوب غير بسميتو غير بالعطريه وبالثومه والربيع. كما كتشوفوا معايا هنا كنطحنهم. وانا بعد ما طحنتهم سمحوا لي كنت نديرهم في الصيرفيات باش يبان انا درتهم في سميتو الساعة في الصورة جا غامق. كما كتشوفوا معايا هنايا هذه هي العطريه باش غادي نشرمل. كاينه واحد الضويمه تمايا كما كتشوفوا، الضويمه ديال هذا ديال السمن، كنوره ديال السمن وضويمه ديال الزعفران. عندي الهريسه، عندي كما كتشوفوا راه كنوريكم، سمحوا لي راه كنبغي صراحة نخلي لكم الصوت الاصلي، ولكن صراحة الحومه ديالي ما مساعدانيش، كاين واحد الصداع بزاف بزاف بزاف. ملي كنرجع نتصنت la vidéo كنلقى يعني راه ما كاينش اللي غادي يتفرج في واحد la vidéo، كاينين تبارك الله الوليدات وكاين الاجواء، راكم عارفين الاحياء الشعبية كتكون فيها الصداع بزاف. عندي واحد الضجيج واخا نسد السراجم واخا نهبط الفدريش يعني والضجيج كيتسمع في la vidéo. داكشي علاش كنحيد الصوت الاصلي وكنركب لكم الصوت. كما كتشوفوا معايا تما راه غير الابزار وسكين جبير والخرقوم عرق كيف ما كنقولوا. عندنا ديك النصيره نص ديالها كنهز غير داك اللب ديالها من الوسط والاخر كنخليه كنلوحو في المرقه. وهذه هي الشرموله ديالنا. من بعد كنجيب الدجاجات وكنشرملهم كما كتشوفوا معايا، تبعوا معايا في الصورة. هنايا كان مزاحمني شويه، راكم كتشوفوا واحد شوية خليت لكم الرجل ديال السيبوره كانت مزاحمه ليا يديا، ما خلاتنيش نتبرع صراحة نوريكم. اما انا شرملت غير كنوريكم دابا بحال غير الطريقه. وضروري كتشرملوا في الداخل ديال الفخيضات باش تما تيطلق واحد البنه. اما انا شرملتهم مزيان، غير كنوريكم اشنو الطريقة ديالي، كنوريكم الطريقة ديالي. بطبيعة الحال راه الاغلبية الناس اللي زعما عندهم وليدات والناس اللي عندهم هذا راه بطبيعة الحال كيعرفوا يشرملوا. هنا كنرد الدجاج ديالي يطيب، كنرد الدجاج ديالي يطيب، كيطيب على الخاطر ديالو. هنا ورقت الورقة ديالي طيبتها، كنجي كنقطعها معكم، حيت صراحة الا بغيت نطول التصوير غيجي اش غنقول لكم، غيجي طويل la vidéo، داكشي علاش اختصرت لكم انا. هنا كنقطعو بديك الطريقة، كتروليو واحد 5 ديال الورقات ولا 6 وكتقطعوهم، وصراحة كيجيو هكا طوالين شوية. من بعد كتحطو في القصريه اللي بغيتي تسقيو، او لا غير قصريه من بعد عاد تسقيو فاش بغيتو، المهم لكم الاختيار. هنا قطعت القياس ديال اللي كنديرو الفرشة الاولى، وكنعاودو نسقيو واحد شوية، نسقيو او نسقيو او كل واحد شنو كيقول. كنسقيو واحد شوية لتحت ديالها ضروري، علاش؟ عاد باش نديرو الفوق الفرشة الثانية ونسقيو ونزينو. وهذه هي النهاية ديال la vidéo ديالنا. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، ونتمنى ان شاء الله يا ربي هاد القصيريه تعجبكم. صراحة جات رائعة يا البنات والله العظيم. تشهيتكم تكونوا معايا وتكونوا تحضروا معايا. غادي تقولوا لي علاش ما بينتيش لنا الدجاج فاش كان طيب، وعلاش ما وريتيناش هاد المقتطفات كاملين. انا صراحة بغيت نحط لكم هنا في عوض صوره، بغيت نحط لكم فيديو، غير انا زربوني صراحة الضياف، ما لقيتش باقي كي غادي ندير تنصور ولا الانسان يديه بوحديتو. داكشي علاش قلت ندير صوره وغادي نطولها لكم شوية، وغادي نشرح لكم علاش ما خليتش لكم فيديو. ملي كتكون يديكم بوحديتكم وما كاينش اللي يشد الكاميرا ويصور معاكم وداكشي، وكيكونوا الضياف مزروبين باش يتغداو ويخرجوا في حالهم، راكم عارفين ضروري غادي تلتقطي غير صوره من بعد وصافي. الدجاج علاش ما وريتكمش داكشي اللي ديا كيف ما قلت لكم بوحديتي، رديت الدجاج كيطيب، ابخي مشيت خاصني نقرص دغيا، الناس عندهم واحد الوقيته غادي يجيو يتغداو وغادي يمشيو. المهم مرة اخرى ان شاء الله ونوريكم الطريقة ديال طيابه الدجاج وطريقتي، ماشي نوريكم الطريقة، انا نوريكم الطريقة ديالي، ونتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. وهنا كنقول لكم يا ربي هاد القصريه تعجبكم ويعجبكم هاد la vidéo. المهم الا فيه شي حاجة ناقصه قبلوا على اختكم، راه ماشي اش غنقول لكم، راه ماشي زعما الكمال لله، راه ماشي كلشي كامل. كاين شي فيديو كيجي يعني من اتزيد يعني كله على بعضه مزيان، وكاين شي واحد اللي كيجي شوية ناقص. المهم قبلوا علينا. هنا كنتمنى كما قلت لكم هاد la vidéo يعجبكم، واللي عجبو la vidéo يحاول يبارطاجيه مع الاصدقاء والاحباب كما كنقول لكم دائما. والناس اللي تواصلوا معايا وقالوا لك الاشعارات ما بقاوش كيوصلوهم ديال القناة، حاولوا ديزابوناو، عفوا تحيدوا ال abonné وتخليو واحد القسمين او لا نص ساعة كاع تفكروا وعاودوا رجعوها، وراه غادي ترجع لكم، غيرجعوا لكم الاشعارات. هنا كنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله، ورمضان مبارك سعيد، دخل عليكم بالصحة والسلامة وبكل ما كتمناو، والسلام عليكم.